بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। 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 इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर।
إن الله على كل شيء قدير. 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 إن الله على كل شيء قدير.
إن الله على كل شيء قدير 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 إن الله على كل شيء قدير
إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير